يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. اول شيء ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل له كل جديد ان شاء الله. كناري شيرازي اصفر وبظهره رصاصي، مثل ما شفتوا قرايته قدامكم، طير full ال full، جاهز تزاوج وجاهز تغريد. سعره 30,000 بس شباب، السعر نهائي. الوجبة اللي قبلها عرضتها ب35، قلت لكم لأنه السعر صاعد علي، هالمرة نزل السعر من المصدر، نزلت لكم السعر من يمي. يعني أنا الطير إذا بي بدون ما تحكي أنا أنزل لك. سعره 30,000، مكان بغداد الحسينية. الرقم مالته راح أخليه بالوصف مال الفيديو، اللي يحب يشتري يتصل علي وإن شاء الله ما قصر وياه. صراحة أقرب لكم على الطير تشوفون شكله من قرب، طير كلش حلو، ريش كامل وصوت خشن. شفتوا قرايته، بعد ما احتاج اشرح لكم على قرايته اكثر. اللي يحب يشتري يتصل عليه وما قصر وياه ان شاء الله.